ها هو حصل، واخيرا شديت سرق الزيتون. اول خوت هذا هو اللي كيسرق الزيتون، ها هو لقيتو يسرق ليا الزيتون وجا ليا الزيتونه ديالي كما راكم تشوفوا. ها هو فين طلع فوقها وجايب البيشان وجايب كلشي، جاي مقوم كما راكم تشوفوا. ها هو فوق الزيتونه. هذه مده وانا كنقلب عليها الخوت، كنقول شكون اللي كيسرق ليا الزيتون، واخيرا شديتو حي. ها هو وكيضحك الخوت. اخوان قولوا لي شنو ندير معاه، عرفت ما ندير مع الخوت الصراحة. انا كنهضر معاه هو غير كيضحك ما بغى يقول والو. عطيو لي شي حل الخوت نديرو معاه الله يحفظكم. ها هو ادم. خوت راه غير ضاحكين غير ضاحكين. هذه هي الاجواء كي دايرة في نواحي بني فراسن اقليم تازا. ها هي الاجواء الخوت كي دايرة ما شاء الله، والزيتون تبارك الله ما شاء الله، الخيرات هذا العام اللهم لك الحمد. مع هاد الشتا اللي طاحت في الاخر. ها هو زياد حتى هو جا معانا، ها هو فين مفرش المالطه ديالو حتى هو جاي يعاوننا في الزيتون. وادم اسمح في القراية وجا الزيتون. جبد. ها هو مع الزيتون، كان غير اشد هاد الاله العجيبة في يدو وراه كيسقط الزيتون. اسقط مزيان ادم. ادم راه قايم بالواجب. والاخوان وبزاف ديال الناس كيسولوني شحال داير الزيتون وشحال دايرة الزيت والاثمنه ديال الزيتون والاثمنه ديال الزيت. الصراحة الخوت الزيتون موجود وداير ما بين 5 حتى ل 8 دراهم، بين 5 6 7 حتى 8 دراهم. حنا هنايا في نواحي بني فراسن داير 5 دراهم الخوت الزيتون. ها انتم تشوفوا الزيتون كي داير ما شاء الله، خيرات تبارك الله. وطحنوا الناس كيعطيهم 20 يترو، 18 19 20 20 يترو في القنطار كما راكم تشوفوا. صراحة الخوت كيعطي الزيت مخير كاع. هذه هي الوقيته ديالو ديال التطحين الخوت. الانسان غير يسقط يسالي بالسقاطه خصو يديه يطحنو. الزيت ما عنديش شي معلومات على الزيت حقيقية، بصح كاين الناس كيقولوا 60 70 درهم الليترو. والله يدير الخير الخوت، هذا ما كان. الحمد لله غير على هذا الخير اللي جا هذا العام. صراحة هذا الخير اللي جا هذا العام ما عمرو جا الخوت صراحة. انتم تشوفوا الزيتون تبارك الله ما شاء الله، كل شيء تبارك الله والد وتامر. واخا مع هاد الشتيوه اللي طاحت في مؤخرا، واخا الشتا خفيفة بان عليها هاد الزيتون الخوت. ها الزيتون ها انتم تشوفوا الزيتون تامر. هذا في النواحي ديال السبت بني فراسن اقليم تازا. وكاين البلايص الخوت داكشي بالبلايص، هنا كاين البلايص هذا الزيتون مزيان، كاين شي بلايص اللي مازال الزيتون كابس، فهمت، مازال خصو الشتا. وحنا تقريبا راه تابعين غير الزيتون اللي واجد للسقاطه اللي تامر. اما هذاك اللي الزيتون اللي مازال رقيق بزاف ومازال ما خصوش الشتا كنخليوه حتى طيح عليه الشتا. بحال هاد الزيتونه هادي الخوت ها هي مازال شوية بصح غير والده بزاف الخوت. ها هو الزيتون ديالها تامر الخوت، غير ما كتبانش مليح. انا زوميت عليها شوية. وبحال هاد الزيتونه هادي ها انتم الخوت الزيتونه تبارك الله ما شاء الله، والد الخيرات تبارك الله. واللهم لك الحمد، الحمد لله على هاد الخيرات اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. ها انتم الخوت هاد العام كلشي غيشبع زيت وكلشي غياكل الزيتون. اللهم لك الحمد، كلشي ديال الله. حرارة المشطه الاخ راه يطلق الباش، ريقل الباش مليح، زيد طلق شي باش اخر من الفوق ولا ديروا جوج نمر. هو الاخوان هذا هو الفيديو ديال اليوم، ما نساوش ال like وال partage اللي يحفظكم.